السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ الأميرة الشلفية. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير حبيباتي. اليوم إن شاء الله راح ندير معاكم وصفة البسبوسة بالبرتقال. التشينا تجي بزاف بنينة، وثاني رانا في موسم تاع التشينا نستغلوها شوية. هذا البسبوسة كل ما راح نخلوها تبرد وترتاح كل ما راح تحلى وتولي بنينة. راح تكون بمكونات اقتصادية. بسم الله. أول حاجة راح نبداو بها هي الشربات. لصينية فيها 30 على 25 سنتيمتر راح نستعملوا 4 كيسان تاع ماء، نضيفوا عليهم 2 كيسان تاع سكر، ونضيفوا أيضا شرائح البرتقال اللي راح تعطينا ذوق رائع. نخلطوا المكونات حتى يذوب لنا هذاك السكر. من بعد نحطوا الشربات تاعنا على نار متوسطة ونخلوها حتى تبدا تغلي. بعد ما يغلي المزيج تاعنا نحسبوا له حوالي 15 دقيقة ونطفوا عليه. نمر للبسبوسة نستحقوا فيها 4 حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، وقرصة ملح. نضيفوا نص كاس تاع سكر، نخلطوا المكونات مليح حتى يذوب لنا هذاك السكر. كل ما نضيفوا حاجة نخلطوها مليح. من بعد نضيفوا الكاس تاع الزيت وندخل هذيك الزيت مليح في الخليط تاعي بالبسبوسة تاعي تجيني مليحة. القوام في هذه المرحلة راح يولي يثقل. نضيفوا نص كاس تاع عصير البرتقال، تشينا نورمال وتعصريها، ماشي عصير البرتقال هذاك اللي يتباع. نخلطو مليح، وثاني نزيدو نضيفو نص كاس تاع حليب يكون بدرجة حرارة المطبخ. نضيفو ملعقة كبيرة من الزاز تاع البرتقال، وملعقة صغيرة معمرة مليح تاع لافاني. في هذه المرحلة نضيفو كاس تاع سميد متوسط، ونضيفو 2 خميرات حلويات وزن الوحدة فيهم 10 غرام، يعني 20 غرام. نضيفو نص كاس تاع جوز الهند المات كوكو. المات كوكو تقدروا تحمصوه وديروه فيها. نزيدو الكاس الزاوج تاع السميد ونخلطوا المكونات تاعه. نجيبو السنيوه تاعنا نديروا لها شويه زيت ورشه دقيق. نوزع مليح هذاك الخليط تاعي في السنيوه وندخلها للفرن اللي يكون مسخن على درجه حراره 180 درجه. نخلوها طيب مليح. كي طيب الاطراف نشعل عليها من الفوق. راح تاخذ لكم من 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. مباشرة نجيبو الشربات تاعنا تكون باردة والبسبوسة تكون سخونة باه تشرب لكم مليح هذيك الشربات وتجيكم بزاف هايلة. بعد ما تشرب لنا كمية الشربات راح نزيدو لها الكمية المتبقية. نخلوها تبرد مليح ونديروا لها تزيين خفيف. انا راح نزينها بجوز الهند مات كوكو وشرائح البرتقال. نخلوها تبرد حوالي 3 ساعات الى 4 ساعات ونقدموها. ان شاء الله وصفة اليوم تكون نالت اعجابكم، وما تنسوش تجربوها وتشاركوا الوصفة مع اصدقائكم مع العائلة تاعكم لتعم الفائدة. وما تنسوش خلوا لي جيم للفيديو وتعليق مشجع. ايضا ما تنسوش انكم تشتركوا في القناة.